ايوا الله يخلف على اليوتيوب، ايوا الله يخلف على اليوتيوب، والله يخلف على العائلة اللي وليتو كتضربوا فيها باش تمشيو تشريو، تجمعوا دريهمات وتمشيو تشريو ميعنات وتكسيو ديك الكوزينة مسكينة اللي كانت فحال الكوري. ايوا الله يخلف عليك عمي ومرت عمي ووليدات عمي، والله يخلف عليك عائلة مربوحة اللي عطيتوني هاد الفرصة الثمينة باش نطلع نضرب فيكم. وتاي انا وليت فحالي فحال عباد الله، وليت نخرج الام ديالي ونمشي تاي انا للمحلات فحال عباد الله ونشري الماعن. ايه يا ليام، ايه يا ليام. ايوا كنتم مقلبيني والله العظيم، كنتم مقلبيني. ايوا كيسحب لي انا اليوتيوب زاهيه فيه تيرشرش تيرشرش وكاين فيه القاطع بزاف. يكون شحال هادي دخلت لهاد اليوتيوب هذا، ولكن ماشي مشكل، كنت غير كنجمع الخبرة وكنت غير كنجمع شوية د القطيع. ايوا يا ولد عمي العزيز، ما عمري ما ننسى خيرك. تاي انا ولا عندي ال compte bancaire، وتاي انا وليت كنمشي نتيري في الفلوس، ولكن اسمح ليا واخا كنضرب فيكم كنضرب في العرض ديالكم، ايوا ولكن خدمة. كل ما كنتوش نتوما كون راني رجعت للماضي الواقح ديالي، كون راني كيلعبوا بيا اللي يسوى واللي ما يسواش. لكن بيني وبينكم هاد اليوتيوب هذا والله العظيم. ايوا يا البنات القاطع، اللي بغات تعمل لاباس، اللي بغات تعمل لاباس كما كنقولوا تموت القلب ديالها وطلع الضرب في اللي عندها شي عائلة، طلع الضرب فيها، راه اليوتيوب زاهره فيه. وانا نقول لك الحبيبة ديالي غير جمعي شوية، زيدي زيدي وما تخسريش الفلوس. انا نعطيك نصيحة من ذهب، ما تخسريش الفلوس، لان دوك الفلوس غادي تحتاجيهم في المستقبل، فهمتي؟ يعني غيكونوا عندك مصاريف كثارين، فلهذا غير خلي ديك الكوزينة خاوية كتصفر، وخلي دريهماتك اللي جمعتيهم خليهم تحت منك، راه باقا غادي تنزليهم صحاحين وصحاحين بالبيان. هذه نصيحة من وزارة الصحة. المهم الكبيدات ديالي، قبل ما ندخلوا في الموضوع ديال اليوم كنقول لكم كي عاملين بخير، اموركم هنيه، احوالكم مزيانه. كنتمنى la vidéo يلقاكم في اتم الصحة والعافية يا احلى واغلى متابعات. مبروك عليكم العواشر، الله يدخل علينا هاد الشهر هذا بالصحة والعافية وطول العمر، ويبعد علينا وعليكم شر الخلق وشر المفتنين، لان ولينا نعيشوا في زمان الفتنة، vraiment ولينا نعيشوا في زمان الفتنة. فلهذا يا البنات الله يعطينا القناعة والله يعطينا الصحة والعافية ويعطينا راحة البال، لان هادو هما اهم حاجة. والفلوس البنات هما اللي كيعملوا، حنا اللي كنعملوهم عفوا، واللي كيكتب له شي حاجة ربي في الرزيق ديالو سواء قليله ولا كثير، الرزاق هو الله، يكذب عليكم الكذاب. المهم هو الانسان يعيش بالكرامه ويعيش بالشرف ويعيش بالعزة ديال النفس اللي ولينا نفتقدوهم حتى هما في هذا الزمان هذا، اللي ولا الزمان الخداع، ولا الزمان انسان مستعد يبيع اغلى ما عنده من اجل دريهمات دريهمات دريهمات. الانسان اللي فقد الكرامة وفقد الشرف، كان انا من وجهة نظري موتو احسن من حياة. كما شفتوا يا المتابعين، اخيرا المتسوله خرجت دير تسوق، خرجت تعمل shopping، وديك الام مسكينه حامله كتاب الله، شنو ديك الدعوة ديالها الشهيرة، الله يعطيكم ولا ما عرفتش كي كتقول لها، اياه دعي وزيدي دعي. اخيرا تنتينا وليتي فحالك فحال عباد الله، وليتي تمشي تشري القشيعات. اياه كنقولوا لهم حنا القشيعات، وليتي تشري ماشي الماعن، القشيعات. ايوا شتي، ايوا شتي، الله يجعل البركة في الحاجة فاطمة، لالاك الحاجة فاطمة اللي كتقيل بنتك فحال الكلبة، دايرة اللايفات جعرات، حالتها حاله، حالتها حاله، حالتها تشفي العدو، وتقيل تضرب في للياتها، تقيل تطلع ال live وتسعى اللايكات وتسعى les abonnés من عند القطيع باش تضرب في للياتها. ايوا شتي للياتك عمروا لك الكوزينة. للياتك خلاوك تشري الدجاج وتشري اللحم وتمشي تاكلي تنتينا فحالك فحال عباد الله. ولكن ما تفرحيش ماماتي بزاف، ما تفرحيش بزاف، انا قلت لك ما تفرحيش بزاف وما تخسريش دوك الدريهمات ديالك. شتي دوك الدريهمات ديالك اللي بعتي عائلتك وشوهتي براسك وطلعتي كتضربي في اللي جا قدامك. المهم عي جمعي دوك الفليسات لانك غادي تحتاجيهم، ما بقالك والو والو والو، وغادي تحتاجي دوك الفليسات، ويا ربي يا ربي يكفاوك، فهمتي؟ يا ربي يا ربي يكفاوك. سبحان الله، الانسان شحال ولا خبيث. بالحق انت منين طلعتي لنا ما بقينا نستغربوا من حتى شي حاجة، والله العظيم. ولينا تربت سبحان الله المناعة ديالنا مع هاد الحثالات ديال المجتمع اللي ما كيشرفوناش، اقسم بالله تربت المناعة ديالنا. ومن هنا لقدام اي حاجة شفتوها يا المتابعين ما تبقاوش تستغربوا لها، لان هذا هو الواقع. بنادم باع الذمة ديالو، باع الضمير، باع الانسانية، باع الشرف ديالو من اجل دريهمات، من اجل دريهمات. الناس ولاو مسعورين، الناس ولاو فحال الكلاب حاشاكم ماشية وكتلهت مورا الفلوس. للاسف الكرامة ما بقات ساويه حتى شي حاجة عند البنادم، ولكن ماشي عند كل شيء. كاينين الحمد لله، الله يخلينا في القناعة ديالنا، والله يخلينا في الحشمة ديالنا، والله يخلينا في المبادئ اللي رباونا عليهم الرجال والعيالات الحرات، فهمتي؟ العيالات الحرات الحمد لله ما عندنا شيء، ما خصنا شيء، ما نرضاوش نحنيو راسنا لاي واحد من اجل الفلوس. العطا الله ورزق الله، و كما كنقولوا الشكوى لله ومن غيره كذاب. ربي هو اللي كيعطي وربي هو اللي كيحيد. انا نطلع وندير اللايفات ونشوه براسي ونجلس نضرب فلالياتي انا باش تجمح لي في الادسنس. يا اختي ما نرضاش انا، والله ما نرضى، ما نرضاش، ما نرضاش. الانسانة مشوهة مشوهة وعلى حاله وعلى وجه وعلى كماره، يا لطيف يا لطيف يا انسانه اخبث من الخبث. والله يا البنات ما كنقدر نشوف فيها، وعلى حاله عامله. قال لك في الدفوع هي سلفت لهم ولا عطاتهم الصاكو، شايط عليك الخير، شايط بعدا عليك الخير. ونفرضوا تاكو كان هادشي بصح، الانسان ما يهبطش راسو لهاد الدناءة او يكون رخيص. دابا انت باغا تشوهيهم، الساعة انت اللي مشوهة راسك ورخصتي براسك وطيحتي راسك لواحد ال niveau، راه حتى داك القاطع اللي كيتفرج فيك تا ما بقاش قادر عليك، لانك حماضيتي بساليتي، وليتي انسانه تافهة، انسانه فقدتي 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 فقدتي، وليتي حقيرة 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 حقيرة. شتي ديك الدبانه اللي كتكون ماشية في الارض، اولا ديك الحشرة اللي كتكون ماشية في الارض، والله الا اشرف منك، والله الا عندها الكرامة عليك نتينا. اما نتينا انسانه بدون كرامة، بدون كرامة. بعتي الكرامة ديالك شحال هالي، ولكن دابا زدتي كملتيها في اليوتيوب، لان هاد الوقاحة واللي خارجه بها الا شي وحده تكون كما كنقولوا يا المتابعين وسمحوا لي بزاف غادي نقول لها هاد اللفظ هذا، انت وجهك غسلاه بالبول ديال البهايم. حاشاكم يا المتابعات وسمحوا لي واعتذر على هاد الكلمة، لان فعلا هاد الانسانة هذه حقيرة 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 حقيرة، واحقر من الحقر بذاته، حقيرة عديمه الضمير عديمه الانسانية. تفو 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 تفو. والله ينعل، الله ينعل هادو اللي كيطلعوا وي يطلعوا لنا هاد الحثالات المجتمع. شنو كتعطيونا؟ قولوا لنا مثلا شنو كتعطيونا، شنو كتعطيونا وشنو كتشجعوا فحال هاد الحقيرة هادي السعايه. عرفتي كون ديك الجلابه وديك التبهديله اللي كتطلعي وتبيعي راسك في اللايفات، كون درتيها ومشيتي حدا باب الجامع، كون بعدا خديتي بشرف ديك الفلوس، فهمتي؟ دوك الدريهمات بعدا كون خليتي عندك شوية د الكرامة. اما طلعي بهاد الدناءة وتبيعي العائلة ديالك اللي شنقول لك، هاد العائلة هادي كرهتيهم في النهار اللي تعرفوا على الكماره ديالك يا الحقيرة. والله الا انت انسانه بدون شرف، وكنشفق عليك من الفوق، فهمتي؟ لانك انسانه تثير الشفقة. شتي دابا في المستقبل والله واخا نشوفك مزرزره ذهوبات، واخا نشوفك لابسه الذهب وناعسه على الحرير وكتمشي على الحرير، غتبقاي دائما حقيرة في وجهي، وتبقاي دائما بعوضة. انتي بعوضة، تبقى دائما بعوضة. المهم كبيرة ديالي ما نطولش عليكم، كنتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش ليا بالاراء ديالكم في اللايكات، كثروا لي les commentaires ات فضلا وليس امر. ما نطولش عليكم، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله يا احلى واغلى متابعات، ومع السلامة.